بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الباك جراوند. في المحاضرات السابقة تعلمنا الباك جراوند كلر، لكن بمحاضرة اليوم راح نتعلمها بشكل مفصل. في البداية راح أبلش بالباك جراوند كلر، أخذناها في المحاضرات السابقة. مثلا خليتها يلو، فهي محمد صارت الخلفية لونها أصفر. في عندنا خاصية اسمها اوبسيتي. اوبسيتي معناته الشفافية. الاوبسيتي بكل بساطة بخليها اللون شفاف. طبعا قيمة الاوبسيتي هي من 0 إلى 1. إذا القيمة كانت أقل من 1 معناته حيصير في عندنا شفافية في اللون، زي ما صار هسه معانا. انتبه كيف صار اللون الأصفر شفاف، خليناها 0.5. كل ما قللت الرقم زادت الشفافية، وكل ما خليت الرقم يقرب ل1 حيبطل فيه شفافية. حنطبقها كمان شوي مع بعض ونفهم الفكرة بشكل أكبر. نيجي هسه للباك جراوند ايمج. ممكن يكون عندك سيكشن، ديف، أي شيء بدك إياه داخل الموقع تقدر تضيف أنت صورة باستخدام الباك جراوند ايمج. في عندنا خاصية اسمها URL. URL بتعطيها باث الصورة، كانت نتورك أو كانت جوا مشروعك، حتظهر عندك بهذا الشكل داخل الموقع. طبعا أكيد الباك جراوند ايمج لها كثير خصائص راح نتعرف عليها كمان شوي مع بعض. لكن هسه صار عندنا مفهوم اساسي انه احنا في عندنا باك جراوند كلر وباك جراوند ايمج. تعال نطبق هاي الافكار عشان تكون امورنا واضحه 100%. انشات لك فولدر جديد 14 باك جراوند. في عندنا هنا ايمج ضفت فيها صوره الشخصيه سميتها MOH. كمان في عندي اندكس، في عندك سكشن 1 وسكشن 2. السكشن هي نفس الديف، معطي هنا كلاس باك جراوند كلر باك جراوند ايمج عشان اميز السكشن الاول عن السكشن الثاني. راح اجي هسه في الستايل واكتب هنا سكشن دوت، شو حكينا اسم الكلاس؟ باك جراوند داش كلر. متاكد هسه راح تحكي لي ليش كتبت سكشن؟ كان بس كتبت دوت باك جراوند كلر، ليه كتبت سكشن؟ هاي طريقه جديده والهدف منها انه مثلا انا بدي اعرف هذا الكلاس لمين. اعطيك مثال، انا مثلا عملت كلاس على ان اوردر ليست، شيء اختصارها UL، فبكتب UL دوت مثلا اسم الكلاس. هاي الطريقه راح تساعدنا انه نعرف انه هذا الكلاس تابع لاي خاصيه، كان سكشن، كان مين، كان هيدر، كان باراجراف، كان مثلا H1. راح نصير نتبع هذا الاسلوب من هون لنهايه الدوره. طيب اول شيء بدي اكتب انا width 200 بكسل وكمان هايت 200 بكسل. شو سويت انا هسه؟ عملت ابعاد السكشن صح. بعدين بحكي بالباك جراوند كلر، وخلينا نحكي مثلا ريد سيف، وهي صار عندي هسه باللون الاحمر. نحكي عن الاوبسيتي، حكينا الاوبسيتي هي الشفافيه. لو حكيت مثلا 0.0 سيف، شو اللي صار؟ انه الريد صار شفاف. حتى انتبهت لما قلت له دوت زيرو، عملت كنترول اس تلقائيا شطب لي الزيرو الثاني، اللي ملهاش معنى. طب حكيت له مثلا دوت 1 سيف، طلع كيف صارت سلون. طب 2، انتبهت على شغله، كل ما ازود الاوبسيتي بتقل الشفافيه. مثلا هي 3، هي 4، هي 5، هي 6، هي 7، 8، وهي 9. انتبهت كيف الشفافيه قاعده بتقل؟ 1 في الشفافيه بالمره. فاتمنى تكون الاوبسيتي صارت واضحه. خليني اضيف لك تعليق، احكي لك هون ان الاوبسيتي هي من 0 to 1 بس. طيب ممتاز، اتوقع فكره الباك جراوند كلر صارت واضحه. خلينا نحكي هسه عن الباك جراوند ايمج اللي هي فيها كثير خصائص. سكشن دوت باك جراوند داش ايمج، وهي كل براكت. اول شيء انا محتاجه بدي اشوف ابعاد هذا السكشن، فراح احكي له انه الهايت 1000 بكسل، يعني طول السكشن الايمج 1000. وبدي احكي له باك جراوند كلر عشان اشوف ابعاد السكشن. مثلا بدنا نحكي بيبر سي. جميل، انتبهت على شغله، صار طوله 1000 بكسل. طيب جميل، هسه انا كيف ممكن اضيف الصوره؟ باك جراوند ايمج، بعدين بحكي له URL وبقول لي اعطيني نتورك URL او باث الصوره. انا مخزن الصوره داخل فولدر اسمه ايمجز، فبحكي له هنا دوت
/images محمد سيف، وهي الصورة طلعت. طبعا لو ننتبه هون الصورة كثير كثير كبيرة، لكن انتبهت على شغل، مش كأنها الصورة تكررت، صح؟ هي طلع كتفي من هون، الصورة تكررت. كيف ممكن أوقف التكرار؟ في عندنا هون خاصية اسمها باك جراوند ريبيت. طبعا الديفولت إلها بتكون ريبيت. ايش يعني ريبيت؟ يعني كرر لي إياها. كبر لك الصورة شوي، أو كبر لك، خلينا نحكي البراوزر بشكل أصح، بكرر لي إياها على إكس. طلع كيف؟ هي كرر لي إياها في الإكس، وكمان كرر لي إياها على الواي، على خط الإكس الهوريزونتال وعلى خط الفيرتيكال. وهي الديفولت إلها بتكون شو؟ ريبيت. ممكن أحكي له إكس ريبيت أو ريبيت إكس. شو معناته؟ بس هوريزونتال. طلع كيف؟ بس راح يكرر لي إياها باستخدام الهوريزونتال. يعني إيش؟ ليفت ورايت. أما فيرتيكال لا. طيب شو بحكي له هون؟ بس بدي إياها فيرتيكال، يعني من التوب للبتون على خط الواي. هاي يتكرروا في الواي، لكن الإكس لا. طب ما بيجي تكرار أنا أصلا. هسه مبدئيا هو إيش بكرر؟ بكرر عشان بيكون أنت حجم الكونتينر كبير، يعني حجم الحاوية للصورة كبير، فعشان يملي لك الصورة على حجم الحاوية فبصير يكرر الصورة. بس أنا ما بدي تكرار. شو بحكي له؟ نو ريبيت. هيك بطل في عندك تكرار، لا إكس ولا واي. أتمنى تكون الأفكار لحد الآن واضحة. فتعلمنا 3 شغلات لحد الآن: الكلر والإيمج يو ار ال. بقدر أضيف هون النتورك عادي، وكمان الريبيت اللي هي التكرار. متأكد هسه راح تحكي لي كيف ممكن أخلي الصورة هاي تأخذ الأبعاد كاملة. الموضوع جدا بسيط. في عندنا خاصية اسمها باك جراوند سايز. باك جراوند سايز. طب ايش في عندنا؟ في عندنا أول واحدة هي الكونتنت. الكونتنت بكل بساطة شو وظيفتها؟ هي بتعطيك نفس حجم الصورة الأصلي. كيف يعني؟ هسه حجم الصورة عندي إياها أنا العرض 600 والطول 600. حتنتبه إنه العرض أخذ كامل، لكن الطول ما أخذ كامل. طيب ليش؟ بدي أجي هسه على الصورة، هون بيحكي لي إنه الإيمج طلع تحت 600 ضرب 600، يعني العرض 600 والطول 600. وأنا شو حكيت طول الكونتينر 1000. أذكرك حكيت الطول 1000، فهو أخذ 600 لكن في 400 ومش ماخذها. العرض أخذه كامل لأنه 600 بكسل، لكن عندنا مشكلة في الطول. فعرفنا إنه الكونتينر شو وظيفتها؟ بتعطي أبعاد الصورة الأصلية. خليني أضيف لك هنا كومنت give same dimension image، نفس أبعاد الإيمج. بدي أعمل كمان كومنت على الكونتنت، وبدي أضيف هنا كمان باك جراوند سايز. في عندنا خاصية ثانية اسمها كفر. كفر هي بتعمل زوم على الصورة، وهدفها الأساسي إن الصورة تأخذ أبعاد الكونتينر كاملة. لكن هذا الإشي راح يسبب إنه ممكن جزء من الصورة ينقص. خلينا نسيف ونشوف النتيجة. هتنتبه يس انتبهت على شغلة، إنه الكتف بطل يبين من هون، واخذنا الطول كامل. اللي صار كالآتي: إنه أنت بتعمل زوم على الصورة. لما أنت تعمل زوم احتمال كبير حواف الصورة تنقص ما تشوفها، وزي ما صار الكتف اليمين مش مبين. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طبعا بقدر استخدم خاصية ثانية، بتقدر كمان تستخدم خاصية ثانية طبعا. بس أول إشي بدي أضيف لك كومنت عشان ما تنسى فكرة الكفر. هون شو بحكي لك؟ إنه الإيمج في الكونتينر بتاخذ الكونتينر كاملة. كونتينر يعني الحاوية، لكن بيحكي لك ممكن الصورة تنقص. في كمان طريقة باك جراوند سايز، ممكن أنا أعطي رقم من عندي. كيف؟ مثلا أحكي له إنه يكون حجم الصورة 100 بكسل. علمتك الكونتين، علمتك الكفر، كمان بتقدر تعطي رقم من عندك. أتوقع لحد الآن الأفكار جدا بسيطة وسهلة. ضل عندنا كمان خاصيتين. الخاصية الثانية وهي باك جراوند بوزيشن. باك جراوند بوزيشن بتحكم في الصورة وين تكون داخل الكونتينر. الكونتينر عندنا إياه إحنا هسه هو اللون بيضة، تمام؟ مثلا أنا بدي أحكي له توب أو هاي ليفت سيف. بالضبط هاي توب ليفت بديها تكون على اليمين، بدل ليفت بحكي رايت. مثلا بدي اياها تكون توب سنتر. طيب سنتر في المنتصف، تكون الصورة في المنتصف.
هي صارت الصورة في منتصف الكونتينر. فأتوقع الفكرة صارت واضحة صح؟ مثلا بدي أخليها هسه توب رايت. عرفنا هسه إنه الباك جراوند بوزيشن بتحكم في الصورة اللي بتكون داخل الكونتينر. معنى كلمة كونتينر مرة ثانية هي أبعاد السكشن اللي أنا بداخله. أنا داخل السكشن، وداخل السكشن في عندنا صورة، فلما أحرك البوزيشن بتحرك فقط داخل أبعاد السكشن. وآخر خاصية عندنا إياها باك جراوند اتاتشمنت. هون بحكي لك إنه الديفولت إلها سكرول. سيف، وأنا قاعد بنزل للصفحة في النهاية انتبهت إنه الصورة بتختفي. ليش؟ عشان أنا نزلت بالسكرول صح؟ فأكيد الصورة راح تختفي. لو طلعت بالسكرول راح أشوف الصورة. طب بقدر أخلي الصورة تضل ثابتة داخل الكونتينر؟ تقدر باستخدام الخاصية اللي اسمها فيكسد. سيف. طيب تمام، هاي كبرت لك إياها أنا. طب انتبهت على شغلة، إنه الصورة مش موجودة، مش حكينا توب رايت. طب خليني أنزل بالسكرول لتحت، هي ظهرت. خليني أنزل لآخر الصفحة، هتنتبه إنه دائما الصورة موجودة وين؟ في التوب رايت. هون انتبهنا إنه دائما الصورة راح تكون في التوب رايت. أنا قلت له بوزيشن توب رايت، وأنا بحرك في السكرول وتصفح في الصفحة بنزل وبطلع بظل الصورة موجودة فوق. لكن انتبهت اللي صار لما كنا في بداية الصفحة؟ أنت حكيت له خليها في التوب رايت، هو بيحكي لك إنه أنا فقط زي ما قلنا في البوزيشن فقط بتكون داخل الكونتينر اللي حاوي الايمج. هل الكونتينر حاوي الايمج من فوق؟ لا، فاكيد مش راح يظهر. لكن اول ما الكونتينر البيبر يكون فوق في التوب ساعتها تطلع الصوره لانها صارت هسه جوا الحاوي. فمعنى الكلام بدي اوصل لك اياه انه انت بتحكي له التوب رايت بكل بساطه انت قاعد بتحكي من المتصفح، تمام؟ انه دائما الصوره تكون فوق. اوضح لك اياها اكثر. شو بدي احكي له هسه؟ بدي دائما تكون الصوره هون. كيف اليوتيوب هسه تلاقي صورتي تحت؟ خلينا نحكي باتوم رايت، باتوم رايت. طيب كيف الصوره صارت تحت؟ وانا قاعد بنزل في الماوس حتظل تحت في البراوزر. يعني هي الصوره مش من الكونتينر، من البراوزر. شان البراوزر المتصفح، حدود المتصفح دائما تظل في الباتوم رايت. شو متحرك في السكرول حتظل موجوده. هسه ليه ظلت شغاله معي تحت عكس التوب؟ لانه حرفيا الكونتينر انا بداخل الكونتينر فظهرت معي من اولها، لكن يضل نازل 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 برضه هي شغاله. بدي انشئ كمان سكشن واعطيه كلر، ولما انزل على السكشن الثاني هل راح تظل الصوره ظاهره؟ وقف المحاضره وسويها لحالك، بعدين ارجع احضر المحاضره معي. اول شغله سويناها انه انا انشات سكشن جديد واعطيته كلاس باكي جراوند. خليته ايش؟ باكي جراوند. رحت على الستايل حكيت له سكشن باكي جراوند، الويدث 300، الهايت 200، والباكي جراوند كلر يلو. هسه بدي انزل لتحت، الصوره لسه ظاهره عندي في الباتوم رايت. انزل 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 انزل، دخلنا في الاصفر. الصوره راح تختفي. ليه؟ لانه خلص طلعنا برا حواف الكونتينر، طلعنا برا حواف الحاويه اللي بداخلها الايمج. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. آخر نقطة وهي كيف ممكن أختصر كل هاي الخصائص بسطر واحد. الموضوع جدا بسيط. أول شيء بحكي له باك جراوند، أول خاصية اليو ار ال، يعني أول خاصية لازم أكتبها أنا هي اليو ار ال. بعدين الخاصية الثانية وهي البوزيشن. شو اتفقنا؟ باتوم رايت، باتوم رايت. بعد هيك بيقول لك عشان تعطي السايز بتعمل فورورد سلاش وبتكتب هون السايز، يعني حكينا السايز 100 بكسل. بعد هيك بدك تكتب التكرار اللي هو ايش؟ الريبيت، مثلا ريبيت اكس، ريبيت واي، او ريبيت من كل الجهات، او نو ريبيت. احنا بدنا نو ريبيت. واخر واحده او قبل الاخيره خلينا نحكي وهي الاتاتشمنت، بدنا نحكي له فيكسد. واخر خاصيه هي الكلر، مثلا بدي احكي له جرين. قبل ما اسيف بوقف كل هالخصائص، الكلر والنو ريبيت واليو ار ال والباك جراوند سايز والاتاتشمنت. سيف، ما اختلف شيء. لكن هسه خليني اصغر لك هاي شوي. لكن هسه صار الموضوع احسن صح؟ وخلينا نحكي انه صار اقل كودينج.
سطر واحد URL الصورة، بعدين البوزيشن // السايز بيجوا مع بعض زي هيك دايما، بعدين التكرار، بعدين attachment، بعدين الكلام، ونفس النتيجة. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.